الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. يوم عرفة أعظم أيام العام، وأقربها للرحمة، وأوسعها في الفضل. يوم يباهي الله فيه بعباده أهل الموقف، وتجاب فيه الدعوات، وتغفر فيه الذنوب، وتعتق فيه الرقاب. قال عليه الصلاة والسلام: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. وفي هذا اليوم الجليل أخي المسلم نوع عبادتك، صل واذكر الله وادعو واقرأ القرآن وتصدق واستغفر وصم إن لم تكن حاجا، فهي لحظات لا تعوض.